السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم ايمان شانيل. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة ان شاء الله كيف العادة. بغيت نقول لكم مبروك عواشركم، الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وكل ما تمنيتو ان شاء الله نتوما وحبابكم ووليداتكم وكل ما عز عليكم. اليوم جيت بغيت نشارك معكم واحد الفيديو اللي صراحة كان خصني نشاركه معكم قبل، ولكن لظروف ما قدرتش ندير ليه المونتاج. فقط هاد الفيديوهات او هاد النوع ديال الفيديوهات اللي كيكونوا تحفيزيين، كنحفزوا بعضياتنا، كناخذوا من بعضياتنا افكار. ماشي الهدف من الفيديو اننا شو انا اشريت ولا الاخر اشرى، لا نهائيا ماشي هذا هو الهدف من الفيديو. كل واحد رزقه في دارو وخيره في دارو. فقط حنا كنبغيو نشاركوا مع بعضياتنا هاد النوع ديال الفيديوهات. انا براسي كيعجبوني هاد النوع ديال الفيديوهات، يعني تناخذ منهم افكار، كنستافد من الاخوات اللي تيحطوا من هاد النوع ديال الفيديوهات. لهذا قلت علاش لا. فاش تقديت هذاك الشيء اللي خصنا العيد الاضحى، قلت ضروري ندير فيديو، وكذلك المشتريات اللي كنحتاجوهم حنا في الشهر. فالمشتريات اللي غادي تشوفوا معايا في هذا الفيديو، صراحة ماشي كلشي بقيت عاقلة عليه، لان كلشي شريناه مفرق، يعني ماشي كلشي شريته في نهار واحد او لا. يعني كل حاجة من خديناها، كاين اللي خديناها من عند الهري، كاين اللي خديناها من عند مالين داكشي اللي تيبيعوا العطريه والمواد الغذائية، كاين اللي خديناها من بيم، كاين اللي خديناها من مرجان، يعني كل حاجة منين خديناها الصراحة. هنا بالنسبة للمشتريات، فبما اننا تنقولوا العيد الكبير او عيد الاضحى، فضروري كنحتاجوا هكذا مرة شوايه. فخديت هاد النوع ديال الشوايه لان اللي كانت عندنا شي شوية ما بقاتش مزيانه. ما عقلت الصراحة شحال خديتها، واش 35 درهم واش 40 درهم، المهم هذا هو الثمن. بالنسبة هنا للدقيق كنت كنوريكم هذا ديال المزية، هاد الفينو برو. لاحظت بزاف الاخوات مؤخرا كيهضروا عليه وكيشكروه، يقول لك راه فيه كلشي، يعني ما تحتاجيش تزيديه الفرط. قلنا علاش لا ما نجربوهش هاد المرة، وخدينا هاد الباكيه هذه ديال 5 كيلو دايرة 50 درهم. بالنسبة للزيت، الزيت صراحة باقي عندنا الزيت، فقط خدينا هادو غير زدناهم وصافي، ما خديناش هذيك ديال 5 اطرو، خدينا هادو ديال لوسيور، خدينا جوج في جوج اطرو، يعني شا هما عمليين صراحة. بالنسبة للخل، لقينا هاد l'offre هذا، لقيناهم دايرين ليه 9 دراهم، يعني فيها 3 ديال القراعي ديال الخل، كنحتاجوه حتى هو في العيد وكنحتاجوه كذلك في الايام العادية، فخدينا هاد 3. هنا بالنسبة للسفه، كنوريكم هاد la marque اللي كنديروها حنا سنين، هادي اللي زوينة بزاف، هاد الكرامة هادي حتى هي، خدينا منها هادي ديال الكيلو، راه كاينه حتى ال sachet اللي فيها نص كيلو لا بغيتوها. المهم هادي صراحة شحال هادي كانت دايرة 15 درهم، دابا تقريبا دايرة واحد 20 درهم، ولكن زوينة صراحة، كتستحق انك تاخذها ماشي مشكل، يعني كتجي مزيانه في ما كتعجنش. بالنسبة للسنيده حتى هي صراحة كانت مازال عندنا، يعني بزاف الحاجات ما غتشوفوهمش في هذا الفيديو لان كاين عندنا منهم، فما كاينش لاش غادي نبقاو نشريو شي حوايج اللي هما déjà كاينين، نكملوا داكشي اللي عندنا وناخذوا حاجات اخرين. بالنسبة للسنيده راه معروف الثمن ديالها، دايرة 9 ديال الدراهم. خدينا كذلك هذاك الحك ديال المطيشه هذيك ديليسيا حتى هو حتى كنحتاجوه. بالنسبة لاتاي، خديت هاد السلطان، خديت جوج باكيات ديال السلطان فقط، حتى هو مازال عندنا. كذلك السكر، يعني الحاجات اللي مازالين فكناخذ منهم غير واحد الكمية اللي غادي نحتاجو فقط، يعني ما كاينش لاش يبقى بنادم يعرم عليه في ال stock بزاف، ما عندها حتى شي معنى. كينفع صراحة، كينفع stock، ولكن بعض المرات راه شي حوايج تيبردوا، شي حوايج شي قدام، وما كاينش لاش. مرة نتفكروا هذيك البلاصة عندنا ال placard stock، ولا نشوفوا شنو فيه شنو ما فيهش، اشنو اللي خاص شنو اللي خصنا نحيدوه اللي داز عليه الوقت. خدينا كذلك الملحة، خدينا هادوك الباكيات ديال الملحة كنحتاجوهم في العيد الكبير، خدينا جوج. وخدينا كذلك الملحة العادية اللي تنديرو هذيك القرعة. كذلك المايونيز، خدينا هاد القرعة هادي ديال المايونيز، صراحة وقيله دايرة شي 16 درهم، ما مهم ما بين 15 و 16 درهم. خدينا كذلك واحد القرعة متوسطه ديال الموطه، حتى هي دايرة تقريبا واحد 11 درهم. الهريسه، هاد الهريسه حتى هي زوينة بزاف، فايت ليا مجرباها، هادي تقريبا دايرة واحد 9 ديال الدراهم. وكذلك هاد الهريسه هذه اللي رائعة بزاف، يعني بزاف اللي تيعرفوها راه كتجي زوينة، كتجي سائله. المهم كما قلت لكم اللي عقلت ليها على الثمن راه غنقولها لكم فقط غير باش كنبارطاجيو مع بعضياتنا الاثمنه، تنعرفوا الحاجة الا بغينا نمشيو نتقداو كنعرفوا الثمن ديالها. واخا كما قلت لكم الفيديو جا متاخر بزاف وكنعتذر بزاف من الاخوات. خديت كذلك الكيتشوب، خدينا قرعه هكا صغيرة ديال عصير الحامض، لانشون. صراحة حنا من المدمنين على لانشون، فاش ناخذوه ضروري كيعجبنا، كاين اللي ماشي عجبوش يعني هذاك كيبقى اختياري. خديت هاد القرعة صغيرة ديال ال confiture ديال ال fraise. خدينا كذلك هاد الباكيه او هاد البواطه ديال الفرماج، صراحة بغينا نجربوه قلنا علاش ما نجربوهش. وضروري ما كناخذوا الخمارات ديال الحلوى وكذلك ال vanille، يعني تنحتاجوهم ضروري. ما تنديروا شي كيكة هكذا للفطور في الصباح ديال العيد ولا ضروري، فكنحتاجوهم حتى هما. هنا بالنسبة les pâtes خديت هاد النوع هذا، هاد الرسولات خديت فيهم غير 500 غرام. كذلك خديت 500 غرام ديال هاد les beignets حتى هما تيعجبونا بزاف، يعني تنبغيو نديرو شليضات ضروري كنحتاجو هادوك les pâtes. خديت نص كيلو ديال الروز هذا العادي، لان ال glacé déjà عندنا فما كانش ما كاين لاش حتى هو نعاود ناخذو. خديت كذلك واحد 500 غرام ديال لسان الطير، هذا كيجي في les salades زوين بزاف. العدس ضروري، يعني انا كنحاول نشارك معكم الحويجات اللي حنا خاصيننا في الشهر، وكذلك الحويجات اللي حنا محتاجينهم للعيد. يعني هاد التقدير مخلطه شوية، ماشي فيها غير هذوك الامور اللي كنحتاجو في العيد فقط، لا فيها حتى شي حويجات حنا سالاو لينا في الدار، فتا هما دخلتهم لكم في هاد الفيديو هذا. هنا بالنسبة للبرقوق خدينا كيلو ديال البرقوق، تقريبا خديناه ب 70 درهم. المهم البرقوق يختلف والنوعيه ديالو تختلف، يعني كاين ديال 80، كاين ديال 85، كاين ديال 70. المهم راكم نتوما عارفين البرقوق يعني ولا غالي. خدينا كذلك واحد نص كيلو ديال الزبيب الاحمر، هذا كيجي زوين بزاف، خديناه ب 30 درهم، نص كيلو ب 30 درهم، يعني كيلو دايرين ليه 660 درهم عفوا. خديت كذلك غير واحد الرابعة ديال الكاوكاو، هكذا كنبغيو نزينو بها ولا كنديروها في الصفة ولا شي حاجة، فقط خديت غير الرابعة. خديت كذلك نص كيلو ديال اللوز، حتى هو الا بغينا نديرو هكا شي plat فيه البرقوق ولا راكم عارفين تنحتاجو اللوز. هنا تقريبا واحد الرابعة ولا نص رابعه ديال السكر glacé. هنا خديت واحد 5 ديال الدراهم ديال الكاكاو مر، كنحتاجو هكا في les cakes كيجيني زوين. صراحة هاد العام ما خديت لا مشماش لا اناناس، لان الاثمنه ديالهم ما جد مرتفعة. المشماش كاين اللي يدير ليه 150 درهم وكثر، الاناناس حتى هو زايدين فيه الثمن بزاف، فيعني ما كاينلاش الحاجة اللي ماشي ضرورية ما كاينش لاش ناخذوها. خدينا واحد تقريبا الرابعة ديال التحميره. بالنسبة للعطريه فخديناها وطحنها لينا السيد قدامنا، يعني ماشي خديناها مطحونه، من الاحسن تاخذوها يعني هكا حبوب ويطحنها لكم. الحوايج اللي خاصهم ضروري يطحنهم لكم في هذيك الوقيته، يعني ما تاخذوهاش مطحونه. خدينا كذلك البزار، السكينجبير حتى هو صراحة ما بقيتش عاقلة على الاثمنه نهائيا والله العظيم، سمحوا لي. بالنسبة للاخوات اللي تيبغيو الاثمنه عذروني راه ما بقيتش عاقلة، لان كنا خدينا العطريه مده هذه وبقيت وما كانش عندي الوقت صراحة باش ندير الفيديو، كان خصنا شي حوايج اخرين حتى كملت داكشي اللي كان خصنا. خدينا هذه القرفه مطحونه. هنا القزبر، يعني القزبر تنحتاجوه بزاف في العيد هكذا، كان يعني كيجي زوين مع الاطباق ديال العيد خصوصا في داكشي المشاوي، فخدينا واحد الكمية. كذلك القرفه عواد. هنا خدينا تقريبا واش 10 دراهم واش 15 درهم ديال المروزيه ديال اللحم، يعني ضروري كنحتاجوها، فخدينا منها غير شوية لان ما كنديروهاش يعني على طول العام، مرة مرة. خديت كذلك هنا واحد 5 دراهم ديال ورق سيدنا موسى ولا ورق الغار. هنا الثومه رابعه تقريبا ديال الثومه، يعني حتى الثمن ديال الثومه يختلف من بلاصة لبلاصه، ماشي كلشي داير ليها نفس الثمن. خدينا هاد الخرقوم، هاد الباكيه كنحتاجوها مرة مرة صراحة، ما تنديروهاش دائما لان تتعطي واحد اللون صفر بزاف، ما كاينش لاش، فغير خديناها وصافي. يعني مرة مرة الا احتاجيناها كنديروا منها غير واحد شوية، ما كنديروش وحده كاملة. خدينا هنا الضويمه ديال الثومه هذه ديال الكنور، خدينا منها جوج هكذا. الا ما كانش عندك الثومه ولا ما كانش عندك الوقت كتاخدي وحده كديريها راه كتجي زوينة. هنا بالنسبة للزعفران كنت كنوريكم راه خدينا وحده، بغيت نشوف الفرق بيناتهم صراحة، واحد زعفران ديال دامشي وزعفران د كنور. خديت كذلك واحد القرعة صغيرة ديال المزهر. هنا خديت هاد القريعات هادو كيكونوا زوينين يعني عمليين صراحة. هذا ديال الزعتر، je crois الزعتر ولا الاعشاب المنسمه، الاعشاب المنسمه. هذاك السميد ديال الثوم حتى هو، يعني ملي تكوني هكا ما مسالياش ولا زربانه تحتاجي مرة مرة هاد القريعات هادو. هذا السميد ديال البصل كيجيو زوينين صراحة، كيعطيو واحد المذاق زوين في الاطباق. هنا خديت التوابل المكسيكيه اللي كلشي تيعرفها، راه كتجي زوينة بزاف خصوصا مع الدجاج. هنا المسحوق او بودغ ديال البصله، لان خديت المسحوق وخديت السميد هذاك اللي تيكون مازال شوية ما كيكونش بودغ مطحون بزاف. كذلك بودغ ديال الثوم حتى هو تنحتاجوه صراحة مرة مرة. وهنا خديت التوابل ديال الكاري حتى هما، يعني كيجيو زوينين في الاطباق هكا مرة مرة كنسمو بهم الاطباق ديالنا، راه كيجيو زوينين صراحة. ما خديتش فقط توابل ديال اللحم، ما خديتهاش، ما لقيتهاش عند السيد اللي كان كيبيعهم وما بقيتش خديتها من بلاصة اخرى. وبما اننا تنقولوا العيد وراكم عارفين ليدام وهذه، فخديت هاد القلوعه هادو دوك اللي دايرين درهم تنحطوهم كنديروهم فوق الطبلة. خدينا كذلك الميكا اللي ضرورية في العيد، تقريبا وقد نص كيلو، هذا رابعه je crois نص كيلو. وخديتها رابعه ديال هاد الميكا هادي، هاد الصغيرة اللي عملية بزاف صراحة، لان جربتها قبل وكانت عملية بزاف. يعني راه كنمشيو عند العطار، تمشيو عند العطار تقول ليه عطينا واحد الرابعة ديال الميكا الصغيرة، راه هو déjà كي هما اللي تيعبروا لنا فيها دابا مؤخرا. هذه دايرة تقريبا واحد 8 دراهم تيعطيها لكم، عملية بزاف ما كتشدش l'espace بزاف، والميكا صحيحه. هنا حاشاكم من الاكياس ديال القمامة، خديت هاد النوع والنوع الاخر، هادو اللي تتكون فيهم الريحة ديال الخزامه ولا تتكون فيهم كل مرة ولا ريحه الورد. هنا خديت هاد ال papier toilette ديال الدلع، خديت فيه ديال 18 rouleau. خدينا كذلك ال papier cuisine ضروري كنحتاجوه، لقيت هذا دايرين فيه واحد البرومو تقريبا وقيله 19 درهم دايرين فيها 3، فخديناه. وبالنسبة للمعطر ديال الدار اولا باش كنسيقو ولا سانيكروا، فهذا ماكسيس دائما غادي تشوفوه عندي انا في الفيديوهات، راه ناخذوه بزاف هاد الموف، وكذلك كناخذوا هاد الخضر. كانت نصحتني واحد صاحبتي بواحد ديال زهره البرتقال je crois، ولكن ما لقيتوش الصراحه. لقينا هادو دايرين فيهم برومو في مرجان، دايرين ليهم 11 درهم الوحدة فخديناهم. كذلك لقينا هاد اوني حتى هو دايرين فيه برومو، هادي ديال اوني ديال الخزامه فيها 2 كيلو، وعاطينك هاد المعجون هذا اللي كنديروه كنديروا به بزاف الاستعمالات صراحة. لقيناه تقريبا دايرين ليهم واحد 29 درهم. هنا كذلك لقينا هاد البرومو هذا، هاد المسحوق ديال الغسيل ديال المواعن حتى هو هذا اللي كيكون سائل، فلقيناه حتى هو تقريبا واش 20 واش 21 درهم ما عقلش الصراحة. المهم ما بين 20 و 21 درهم فخديناه. خديت كذلك هاد الملمع ديال الزجاج، خديته من بيم حتى هو صراحة ما عقلش على الثمن ديالو. الخل المنظف راه معروف، هاد الخل هذا ما كاينش اللي ما تيعرفوش، راه كيتباع في بيم، يعني زوين بزاف. تقريبا وقيلا داير واحد 9 ديال الدراهم هاد الخل. بطبيعة الحال خدينا الشامبوان، لقيناه حتى هو تقريبا دايرين فيه واحد البرومو، خدينا منه هاد الجوج. بما اننا حنا تنستعملوا هاد النوعية ديال الشامبوان فخدينا جوج. خديت كذلك معطر الجو هذا من بيم، لقيتو دايرين ليه وقيلا شي 12 درهم. المهم خديتو، يعني كل مرة تندير شي نكهة كنبغيو نجربوهم. خدينا الصابون ديال الوجه هذا ديال الطوس، وهنا خدينا هاد الصابون، هاد الصويبينات الصغار يعني عمليين صراحة، صغيورين وديال اليدين، هادو اليدين صراحة. هذيك الفوقانيه كنت كنقول لكم راها باللوز، واللي تحتها بالورد، وهذه بالارغان، وهذه بالعطر ديال الخزامه، يعني كينفعوا مرة هكا نغسلوا بهم ايدينا راه تينفعونا. وخديت هنا هادو ديال العطريه والملحه ضروري. صافي كانوا هادو هما المشتريات ديال هاد الفيديو هذا. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم وما طولش عليكم بزاف في الفيديو، والاهم انني كنتمنى ان بعض الاخوات ياخذوه كافاده ماشي على شي حاجة اخرى. وكنقول لكم بسلامه عليكم وعواشركم مبروكه.